المرض ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى، والله سبحانه وتعالى كيبتلي العبد اللي حبه. يعني الله سبحانه وتعالى كيبتلي العبد اللي بغى يختبر المستوى ديال الايمان ديالو، بغى يشوفوا واش ايمانه قوي ولا ضعيف. كيختبروا عاوتاني لانه بغى، لانه حبو وبغى يغير ليه هذيك المنهجية ديال التفكير ديالو. يعني هذاك العبد راه قلبه طيب، ولكن الطريقة ديال التصرفات ديالو، ديال التعامل ديالو مع العباد ماشي هي هذيك. يعني ما غتسلكوش في حياته ولا غتجمع ليه شي رصيد صالح يعني اللي غيقدم لاخرته، ولا غيمشي سليم مع نفسه ولا مع العباد يعني في الحياة. اذا الله سبحانه وتعالى كيبتلي بالمرض، علاش؟ باش يرجعوا للصواب ديالهم، وباش يرجع هذاك العبد يرجع يصحح هذيك المنهجية ديال التفكير ديالو، ويمشي لواحد الطريق اللي هي، يمشي بواحد التفكير اللي هو صحيح، ويسلك واحد الطريق اللي هي سليمة نيت. وكاين عاوتاني الله سبحانه وتعالى يعني كيبتلي واحد العبد لانه حبه، لانه عرفه انسان طيب، ولكن بغى الله شو تيشوفوا بانه هذاك الشخص شد فتن الدنيا وضغوطات الدنيا، انه بعدته على ربه، والله سبحانه وتعالى بغاة باش يقرب ليه. اذا بغى باش يسمع صوته، بغاة باش يقرب ليه ويسمع صوته، يسمع الحمد والشكر ديالو، يسمع المغفرة لانه تيستغفر مولاه، يسمع كثير من الامور باش يكون عبد نيت صالح راضي عليه الله سبحانه وتعالى، ويزيد يضاعف ليه في الخير ديالو. اذا هذا يعني المرض اللي كيكون جا من عند الله سبحانه وتعالى. ولكن راه كاين شي عباد اللي هما كيقلبوا على المرض، ربي عاطيه الصحيحة، عاطيه صحيحته ولا عاطيها صحيحته، وما عارفينش بقيمة داك الكنز الثمين اللي عطاهم الله سبحانه وتعالى. بحال دابا واحد ولا وحده تتلقاهم، انا غنتكلم هنا يعني ذكر غنقول، ولكن انا الصراحة انا كنتكلم بالعامية. اذا كتلقاه ربي عاطيه الصحة، ولكن ما كيعطي هذيك الصحة، ما كيعطيهاش قيمة. اذا اش كيدير؟ كيبقى يضغط عليها، كيضغط عليها ليل ونهار، ليل ونهار هو كيجري، ليل ونهار هو كيهضر، ليل ونهار هو كيحنزز، ليل ونهار هو المهم عاد كيجي فاتن. الا كاع حبس جسديا، عقل في العقل ديالو ما تيحبش. المهم نهار كامل هو خدام. كيفاش بغيتي ذاك الانسان واحد النهار باش يتفاجئ، يا اما بشي يعني سكته قلبية، ولا ارتفاع، ولا شي جلطة دماغية، ولا شي حاجة غادي توقع ليه. كاين عاوتاني اللي تتكون نفسه حارة، كيبقى يجد على نفسه، يا اما بالخدمة ولا تيبقى يغوت شي حاجة اللي ما عجباتوش دغيا كيتعصب، وكيبقى تيلاحظ بزاف، تيدقق بزاف، وكيلاحظ بزاف وكذا وكذا، حتى واحد النهار تشوفو طاح على وقفته ولا طاحت على وقفتها. كاين عاوتاني اللي تياكل بلا قاعدة، هذيك المعدة ما تيشاورهاش، عاد تيجي دابا كاس كاس كاس، تيجي شوية تتبان ليه الماكلة، كيشي شي ضغمه كبيرة ولا شي حاجة كبيرة ولا سخونة ولا لا، وكيرمي يصيفطها للمعدة براق. ديك المعدة كيفاش بغيتيها دير؟ كانت مسكينه هانيه، تيجي هذيك الضغمه ولا شوية ديك سميتها شي حاجة، شي la quantité ولا dose كثيرة ولا اذا ما عرفناش شنو كاع هذاك الشيء كاع كلا. اذا اش كدير حتى هي؟ حتى هي تتقول ليه واخا كتصدم بعدا وكتجرح وكترجع تغضب وترجع تمرض كاع، وفي الاخر تقول لي انا ما بقاش كاع نخدم لك كاع، انا خدمة مزيانه، انا مرضتيني صعبتيني، ما غنبقاش كاع نخدم لك ديك الوظيفة اللي كنت كنخدم لك شحال هادي، صافي هلكتيني. اذا تيولي الانسان مريض هو ب l'estomac، عليك لا هي رده هادي تتراجع صحته في الاخر، كاين يا اما يبقى ديما كيعاني شي مرض مزمن ولا تيمشي فيها كاع شي نهار. كاين عاوتاني اللي غيبقى ياكلو هرماك، ماشي عشاق، هرماك عا كياكل قرعه في واحد البلاصة فيها الماء، ما كيعرف داك مولاها اللي يشرب فيها واش فيه la tuberculose ولا فيه شي مرض ولا ديك داير فيها شي حاجة كاع ولا مسمومة ولا ملوثة ولا غيجي يقول قول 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 يشرب. كاين عاوتاني تيكون في الزنقة غيجيو ياكل، ما عرفتش ديك الماكلة واش نقية واش عليها شي يعني في تما كاين l'hygiène، شي حاجة اللي هي معقمه، شي حاجة صالحه للاكل، يعني ماشي شي ملوثة ولا مسمومة فيها شي toxication تما ولا. كيجي كيدخش تيشري وياكل طق، تيدير ديك. ربع ساعة ولا دي تقول لي يعني ال ventre ديالو، المصارن ديالو ولا l'estomac ديالو كلشي. اجي نوريك دابا شنو هو، تعطيني انا السم دابا، غنسمك انت نيت في نفسانيتك، والنهار كامل ما غتنعش، ولا واش تصبح كاع ولا ما تصبحش، يا اما الليلة كاملة وانت غادي va-et-vient للسبيطار، ومن الفارماسيانات ومن les médecins، هذا من هنا من هنا لهنا لهنا، ولا تقدر كاع تعاني دايما ولا تمشي فيها كاع. انت قلبتي عليا، انا ما قلبتش عليك. كاين عاوتاني اللي شنو كيدير النهار كامل هو مقابل الهاتف ولا ال PC، جالس ما كياكل ما كيشرب ما حتى حاجة. هذيك الجلسة اللي جالس دايما ما كيتحرك لا حركة ولا ماكله، هذيك الحركة اللي ما تيتحركش، يا اما كتجي سكته قلبية، يا اما مشكل كاين في العينين، يا اما في الدماغ، يا اما هذاك الدم ديالو ما تيتشبعش بواحد الغذاء سليم، كيجيه فقر الدم، وفقر الدم الا جا اجا ما داواه، يعني غيولي ها هو في الفشل، يعني الشعر يبقى يطيح ليه، الشهية غتمشي ليه، ما يقدرش يوقف، غيتمشى شوية يسخف يبغي يطيح، الوجه يصفار، المعدة تبدا تجمع ليه لان ما كياكلش، واش كياكل المعدة كتولي فيها واحد الماكلة خفيفة كان كياكل كتبدا تجمع. ايوا المهم النظر كيبقى يشوف داكشي ماشي هو هذاك، رجليه كيحفظ عليهم يضروه، المهم الجلد حتى هو تيدبان ليه، ولا المهم كيولي القوة ديالو الجسدية ما تتبقاش ديك الطاقة. علاش؟ حيت سيدي قابل النهار كامل وانت مقابل ال PC نهار كامل، ولا شي tension توقع لي شي جلطة دماغية نهار كامل. وكاين surtout كاع كاين شي وحدين عزيز عليهم مدمنين بزاف ال portable النهار كامل، كيصباح كيعشيه. وكاين عاوتاني اللي ملصق التليفون نهار كامل في ودنو، نهار كامل هو الناس يعيطوا عليه هو يعيط وكذا ومتبع المشاريع وكذا وكذا. دوك الودنين مساكن حتى واحد النهار تطرطق لي داك دوك الودنين ما تيبردوش، ما تيخليهمش يبردوا، لا كامل هو تيهضر يعني الودن كيودن هو مازال كيشد الهضرة، كاين شي وحدين كاع ما كيصليو ودن كيودن الو فلان كذا، ما تيحشموا ما تيراحيو ناري. واش وحدين عباد الله الودن تيودن ما كاسين في القهوة، وناري ناري ولا في رمضان كاع، وعباد الله ورمضان ولا الناس تيصليو التراويح هما جالسين بوجههم هكاك ماسخين جالسين في القهوة، قالك جالسين في القهوة زعما داك مول القهوة اللي حالته هو ربي ما غيجدش عليه البركة. في وقت رمضان خص بنادم يجمع راسو، تيفوت الودان داكشي حل القهوة، من بعد زعما ما تحلش كاع. كاين زعما تيبغي يسيقها ويقادها وداكشي، ولكن شي وحدين ما تيحشموش زعما الصراحة. وكاين عاوتاني تيحل عاوتاني كاين شي مسافرين تيكونوا مساكن غاديين جايين زعما تيقولوا ترزق الله، ولكن كاين شي وحدين حشومه تشوف تصلي وحرام كاع. المهم كل واحد وكيفاش كيجيب المرض راسو. وكاين اللي ربي عاوتاني تعطيه الصحة وكيبقى يتباهى، شوف شعري كي داير، شوف القامة ديالي كي دايرة، شوف البشرة ديالي كي دايرة، شوف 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 شوف. تيجيب العين لراسو ولا كتجيب العين لراسها، واحد النهار كتسمعي راه مشى فيها. الله واش ديتي اش داك؟ ربي عطاك واحد النعمة سترها وحمد الله وشكروا عليها وتهلا فيها وما تقش تباهى ورا العين البشر راه يعطيوها لك مقاده. يا قال لك الا بدينا قوس على القواسه اجمع راسك يا بلا ما نكمل. وكل واحد وكاين اللي كيمشي كيعرف واحد الحاجة عالية راه غادي يقدر يدير شي روينه في راسو وتيمشي يتعلق وما تيتي يامن نفسه ولا زعما تامن نفسها ولا لا، كيبدا يتعلق وتيجي خباط هو شي trauma crânien، يعني ما جاتو في الراس ولا شي السنسور ديالو مشى فطرطق شي عظم تما ولا شي طرطق شي يعني شي عظم تما في داك العمود الفقري واش هو تشلل هو الله ولا ما تمشى كاع. وكاين عاوتاني اللي كيشرب تيشرب ويشد الطوموبيله ولا يشد الموتور ولا ياكل شي مخدر ولا ورانا لك لصق مع شي شجرة باق مشى الله يعاونو. وكاين الجيل surtout هاد الشباب ديال هاد الوقت ما عرفتش كياكلو، كيشدو داك عاوتاني دوك الماطر ديال الشينوا خفاف وما خفاف وكلشي خفيف تيجيبوها براق مشى فيها سير الله يعاونك. المهم كاين اللي ما تيتهلاش في راسو، وكاين اللي فضولي، كاين اللي فضولي عاوتاني النهار كامل هو يدخل في الشبوق هذا وفي هذا وفي هذا وفي هذا وفي هذا وفي هذا وفي هذا حتى شي نهار تيجيبها في راسو. يجي واحد اللي كيكرمو شي كرمه اللي كيمشي فيها. وكيبقى فيا هذاك اللي مسكين تكرمو، لان هذاك مسكين ضحيه، هذاك ما دار والو، هذاك اللي جبدو. المهم الصحة، بنادم يمشي يعبد الله سبحانه وتعالى ويتهلا في ديك الصحة، ينقيها ويعطيها، مرة يخدم بها ومرة يعطيها الراحة، لأن هي كنزو، هي كنزو التمين، هي اللي هازة لحيماتو وعظيماتو وخادمة في صلحاتو ومشرفاه ما بين حبابو وما بين أعدائو. وعلاش أخويا أنا نبقى أقول النهار كامل وأنا مسكين نضغط عليها نضغط عليها نضغط عليها نضغط عليها، ولا ما نعرف لا لا ليها لا، وحتى في الماكلة ما نعرف نحاول عليها ولا حتى واحد النهار كنحطمها ونفشلها ونخليها مسكينة جالسة. وشكون اللي ضاع؟ انت اللي ضعتي، اما هي راه ارتاحت منك. اياه، وهي دي سلام حار، احبكم في الله، الوقاية افضل من العلاج. سلام حار.